السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول الله في بعض كينك تتثني تنتوك بكنا سني رسيج راجويو راجي مسحسة. نحاج جابك هجرين فردكي جابك ليني كي جم ضل نمبوكي كنتم تتكيم كينك رسوفناها أساكنا عاتن دبي. أمازوني كربوكم من جوك الجوتين تنجرا أيام تكددك عهد التبري. أبو كوسوتين داقي مسح سيدا قد يفكوتو أرسيشي إداغو أغبوتي كي حجابا يترنح كادوكو مكفنها حج فردي هاي ستي سوكتي هي أكاقليني هين فردي كي قبقليني هي أساكونا نمبول كي كنتون تتكمي اللي رسوفناها أساكو سبحي أكني أتندب أتمكن لكه بلو هاي تنيناها إرجبوتي أكني إدي يميتيني ميي قرد دابين مرجبوتي ديميتين كاتونها ارجبوتي اكني هي تمكل كين برادي مركين كادو غلغلو توكل كين تير برادكين عمبارك سنتميه اتما حجابك قدهني فردكي ادم غورال اغبك ليني هديني اللي فرد ماها الا مرساهني هن غورالا سن حجي كاغديني فردكادو غبك ليني اتوكل كادو كو وقف اسلاماي ابو كرعتي وزاره تهفكادو كو مروكين كادو تم وزاره ارحت كين هاي تسوتمي تمرتو حايتك متيبن وادو كي كلها منغوادو يحجي حاجيدا عسبي تسنتها حج فردي توكتي تسنت بيتي هي مرها جيتا يسحسينكي كلهكادتناها مغوادلو أسحسي كني هي كني أكن. حبلي مشي تانغورنو هو يلي دني بارو مرالين تانغورنو هو يلي معنا النبي معنا نجح سمي شكري لله. أوه كهنا ماتنا الحمد لله يلي معكني باهي حج معنا لبيتنا يلي نقرأ بيتنا نمي آمين الحمد لله. تهوج مدر رسيلة وقوتني ما جبوتي كي نهار سيملاكها إنه يوم السكدلي الحج عبد القادر كامل محمد يتونه كادوكو أتجوريرا كافنها أتا أيام هدتوي سكدري جتا بالحوكي تجوري فنات جراهني هن جتا تولي تنينا لمن وادو يسمته توكفنا كني هايسته ينمي أتملو ينجبك لي كي جمدلا تجوريرا كافنها أكني يندبين مي توكلي ركي بودس نكتولي تنينا قال لي قديه تنيتن إرجع كاتون فوحت كادوكو حسن عمر يا جبوتيكي هكوشيت ملاكها إنويا عكني كادو كلو قرمية توكل مدرسة شافي تقول إنويا يعني هنسعى الكني كادو كلوكو أنجروا ليه اللي نهلوكو ولا نمية أتمدك تركتوا اللي تنين كيتو نكادوكو مجوادلو أيون تعافية وادل كلسون وفردين متحتين كيتو كالكادوكو أتماجفنك هدفك تولي تنين كادو ركا كي أدر كادوك أيون تبرسنا أكنيه بل حكي تجري فنتجرا هني هنجي تحتوك حق تجدي تتني تمدو كل مرك معي اللي تايته جرا كويس كودري تجري أيون تكادو سن العركة أتماجي يستفيدني هي تونه كادوك مدور كي ترفيه تلي محاجي كادوكو اللي جرسونه توهي مقطو سجانم أفردين تامه أتيكني ملاك دي يابيما أتو كلا رسيدا غوكوتني ما أرحيه ملاكا نهارسي ملاكها أنويا مسكدلي كاللي قدتني تن إرجع بل حفناها اللي هيشتني هني كلي هليكوبتر أنوكو بل حمن دركاتنا عسكري تبار فاطمة حسين سعيد ستهيا أكني دلاي دالتمية تماو كبر يوكبي ويسوق دير نهارسي ملاكا هنويا عبد القادر كامل محمد الأكني مقع سينمية عبد القادر مقع كني كاها أبينمية أتوتيا يوبهني هي وعنبا ما كلبي رفتوكالتكيه كم برفناها تماكل كهبلو هاي تنيناها برفناها كين الجريه عسكري كبير يوسف محمد استعملي ترتكو باركتين تما أو كبر دالتمية بالحوها ينتلوي سوق دري جتي تيكلها تميته تنيتان إرجع أقدمت أكن كادوكو إياب تيمية هتمكن نهار سيملاك يابيه أبيه ينهي جبل نهار كيلو كدا شرفي كدا أكون نبنا أكن إيم أرحيه يوكبيه ينهي أن سالدي برا يلمقع إسيه نمهيه هتمبرا كدير أرحيه كبير يوسف محمد كي فاطمة حسين سعيدي كادوكتوناها لبرا يلي كهيه أنقع كني ملاك إيما أتوه كلا رسيدا غوكو ينهي هنداغو توقع إتكركا كيسا مهديني ملاكها إنويا مسكدلي حمد محمد عرامش تقريرك كيكا بول كيلومتر رعته هي أدو على الإرجي هانا يلنا مكف طفناها أكني هايستني
تموقفني كدفع عدايلي ما كفت رعتا أمدير دلحها ينطليه أنقروا يالي أكني ملاكاي تمكلا ينتهى وكروسده ينجح اللي نمكير كي بدسنه بولايتنه يجرا كأمرير كلا كيعيشيه ملاك توقف أنا خايسته يعني هو وعدي وكله كاي وزارتك مقصع التلوجريه ركاكي سامو ديني كل وادل جيسي سنان كي كلا أيون تتحيح جراي تمال كلسونه هو كاي وزارتك معرله تنفضميتي وكله لو كني توقف أنا هايستميه كاسيسك ركاكيته سامو ديني هو وادل مجوزارته أولتن يهتم مري قبسي تكدبه هي كل وادل ركاكي سامو دين جيسي سنان مهم محل كي مكو كني هذا فهلون مويو تو أرح يكو وزارتها فكان أولايتو يتنحكا تبريتو عافية وزارتها كي كلا برودير مو إدانو كنكيه ملاك اللي تعمتونه هو الدكتور هني فرد هركي كان هنجي أحوكو كني تمام كفتة جفني أبين مية ما حوالة طبعا كيتيو فيه هني هو وعدي مادين عدو علي يتوكل سوبر فيه نويا أدن محمد عبدو كي كلا خاركا كاي مجلسي هبا قبيتو يعني عبدو عمر عبد القادر كيني إقرايتمية عدو علي اللي ماديني هني نكل أيون تعرم إقرايو كيني أبي كهبلو هايتينا هاتوكل مقومر يابي إياني ما أكون نبنا لا أرحب إيانا أكيني إياني ملاكا كايتو نهار صدق كيني حكومة دو يتدقفني كيني تبتمايا توهل كدما كوغلتنا إيين تمكن يبته تنيتنا دينو تارجو كي مكابونو يو أيون تك منبج هدين تقول سبحته حكومة الدركة كي تدقفني أبيك الميلين إما يعبدو علتي أمي ند الأب هايتيمه أتو تنيه توهل كل سلك الدكوه حسنا إيانا أكيني إيين مركا كي إسام هدينه ملك هنو مسكدلي محمد الرامزي كي ملاك يو بيج مدركادو كل وادو وجد بابينها ورثتين من كل وزارة لفرد كجحي لونه أيتكم كني يحم أتوكل مسكدلي الدرك كيته إسامه دينه ملاكها إنه يا محمد عرامي سيابي أسكي ما قبل سيتديه أبن تدعلو كنا بنجرح بسي هايتين من كل سلقة داسيني قحصنا هراكاي باروها بهين إسماعيل عمر قلي الدب الدودي ترعت مكفتها أيون تكا منبق هدين تكون سبهته أسني حكومة الفرد أبي ما سينك علي توايتاما إيانام إي أتوكل عموديستني مكي أيون تفنى السيت اللوكا بتبتو تنين فردمتاها سيتين كحنوكي لونم براتو يوعد ركت حلوسكا بسوم الحق تلسيت اللي فوحيدا با فيرتانا ميهي أتوم مبولسين الدابي من فردمتا توكل يولي هي أبتي ولا لك مقوم أو عليه جبدا بينها سيند جراي تاما دي هاي تاني دي كل وزارة أو لا يتكل جي تيمتا سني فرد كجحي لونكو أي تكما إيانام إيه ملاك أبيه يا بلايا يمات وانا مالسي هدد كادو جتيبي حاكي منصوفا كيتون كادو كما عدحتو إيه مكلا أكلي ميتي كنيابي مية يوزارة تاكي إكو وزارة أفاكين كي إرجالي ساكو كاتونا غفني سنفنها الليلو نموتو تاما سناية تسنر سدوتانغ حلونه مكنا يكراروكي فديم تمسيت اللي بحكاك أبنو إيانام آكيني إيمية اللي حبوه أجد زندرماري كيتو نحكادوكو ميليتر عندي توكل جيتيم متا أيونتي متحكمتها أيونتي سايد حريسهيكا فاتولبتو أبتناكا تهل دقري حاي وديركك مرحناي عند فيلكو أبتناتين المحلتا بسوهد حيانا مكني إيم ملاكا أبيه يا بالله أتوكل كادوكو أيونتك كني كادوكتونا هذا الحا أيونتي منجي يا بيه سنبيني هيني يا بها قبلا سيتا اللي أب عليها من النو شعبي معقرايون هيقرايه شعبي كادونا نمها بكرح دول كدا يسمي شعبي كنسوكته ليه بروبليم إلا نوا بارو ملي ما عليك آخري توكلي ليه كدا جبدا بنا نهلوك سجيني ورشتيني منستر كيني كيوبي لكت حجيل تامك مقوم السريني ما تاكو ميمكي جيتا كيلين السكتة ننتي نبلي كيني هو دنامكا جيتو معني كي لسنتني توتيك منستر إسيدو دوام أبلي كاك نبام إلي رسوامي هايتكو مكيني هي تساكا بنهنا سفرا نليمعيه ننشعي بهدتناني وهو يواي قبوتي الدولة حريات جيتين كيك كيكفنتا مروتون كينا مسنا التني دولة هبوبتي إن كنا أبارو مماتو إنك ساكوي قدك أهجا حسنا نعمل سولي مهيتو عدينا ننفنا متيابناها باروي ليه ملي سكول ملي دكتور ملي توي شركو ديري لهاي جيت ملي منقو حياتنا أنه أو يا أرهو قالك كته كل بارولو بوابر ما عبر الهم أرهو قالت لنو دانو دنونت لنو فورس كل عالم يعني ما فورس منوي كنا كسا كتب له نامه يميت منستره قدك أهجا حسنا تمكن بوكو سكتين دلحها أيونتا مدير أيونتا ويسا قدري
مقصنوتا حكومة دويتي كنا دا مكتيه مسوجناي نهار صدق تكيمي إيانام إيجن أرحيه ركا كيسا مهديني هو هذا المقع سملاك هنو يمسك الدلي حمد محمد الرامسي نهار سملاك يويسو كدري حكومة دويتي أفكويسو كدر نلتمي أسوكني تهلو كاغلطنا هاي نبام نسكوتي إيانام كني إيجن ما أتوه كلا تبريتو وزارة تتوقع اتكادوكو إسكول أوي معنا حاجة بدرك اللي حبوت جبك اللي هني كلي إسكول فكوتكو تولي تنين عند فلو كلي فرد ما هي نقول تما فكوت يكوه ملاكي مكوه أتوبريتم ملاكا سنه الدانوكويو أجتا عندك سألتي تنحكادوكو تبريتو وزارة تتا من جهتاميتي تحت نستان سألتي إنكيه دعيه ملاكي مكوه بانا فردين تامالكين اللي هو يسكدري دفنا أكين يلين تمكري كل نمسني مبلا يحيه أسنت كادوكو تبريتو مدبيتي تكادوك مقو مدبيتي تايتونها أسبقوا الهانام فردين تهيتني تتككي توي حاجي دهوادو كادوكو ملاكين الباهيه كل نمسي مبلا كين يحيه تنحكادوك نظافة حاجي دكادوكو بريتو وكما قوم مدبيتي تكا نظافة حاجة عن رفي بس سنة مفردين تامش تكادو كيني كي معدتو أتوه كرسيدا رباد ميلدزني في المقاعس هني أفريقيا ها أنا كراي الدقير وادلو أفريقيا هنا كراي طبعا كنا مهايتو هدها مروكل أتيكي هيلا أفريقيا كما قبارو لكا إسبور مالوكتي دفينا أكني تلم تمكني كنتم كيف فربارودا أكني كاتوناها دفينا أتلم إسبور وادلويو أتوه أرحيه أفريقيا الإسبور حاجيدا عن رفي من الباسيسنو عالمات كادوكو أفريقيا إسبور كادوك من الماديسنو أرحكو ملاكي مكو دفينا كني يليني مية أتمدي قريتو حق التكتسنا تا تمن كنا ما هيتو هده يكيه توكيولو لجدك نمال في كلا وطنها معرلك يكوه ينهيان أنا كراها كم مسوسية أكني إدي ينيني ما أتوه كلوريه إسبور كي أنفكك كي إسبور حاجة وقتها هنيهان راجو أكنيه مروكو الكاتونها تمانا كراي مانغوغلو ينهيه تو حق التكي تايكواندو وادلو معرله ينهيان أنا كرا قبوتيها فقده تنيتن حلامي كي تنحكادوكو إيفاريان هفكادتونها نمردا أكني سيتات أوبتمي قبوتي تو حق التكاتونها نما راندل يسينيه يسابينيه أتوكل اللي حبوه بحر هاي تورندلو بحر هاي تهدلو يسكدري تمانا كركيني يسينيه إيسا اللي حبوه إيفاريان أكني كادوكو بيتميته تايكواندو حرساي تايكواندو ديغريكتو لتنينا اللي توكو بيه يسكدر نهار سيبارو يو تمديغر ويسكدر بحتم إيفاريان اللي كنيه تنكلي وسو سنيل عركادو كوي سكدري تمديغر لي نهار سفر تماتون هو مانغوغرو هنيه بريتو سني حلامت أبكني أسوجيني ما رسول أقولك عالن داقول أتبينه عالن داقولكو أمازوني لا غربتو ويسكدر جراكني أقول تمية أتمجراي أمازوني غربل أقول تهايته يحتوى حقتك أيون تكددك عهدت كني تبرمي يسهني هنداقو إبراهيم فاطمة سيتاليه أبن وني غربتو قدهتن إجرا معربة هكني بحتماي مجهود تانا لو تحتن باروي إنكي جركني سلتم أنطونيو غوتريسي قال لي مروكتو دتادي مكابي يابه أمازوني جرا حاجدا قدامها يا عالم التويا هبقرك تبرمي أساكو تن كسارة أكهتكيه تجد تكيه تن غربو إنكي كه فين عتم كاكلك الدغو مني كلا فرنساوي دولتي أبا تويتر يابه يتوكل كادو تصوير كني هم أمازوني كي طبعا كي حسنت كنا نهنا نساكو وهي نهير تصويري كني عدم تويتر اللي يتوه كادو مقمري يابه يسني مبول كاكتا ترسيني برازيل أبا ينجر بولسونارو توه قدام كني العمي فرنساوي دولتي هبا ماكرون تويبا هم عم هن كني يمي برازيل كأدت يعني حاجة فيراري كهانكك مارجاي كهم مارجا ما يتحكادو كنبام كني كانك إنعبه يم عالم الوهنجم ساي وهين دحيره تاما أباهيان مري مقوم كني إتوايا طبعا كيكو نايروه جدي جده تنجرا حقا كن هاي تاما أمازوني دي إتوه كادو وهنجم سكا كدفرو حبتو اي تحتن تيكني عدويسين كتاتك سوكتني سنين داقيا ما قدتين كيادي هاد علوكني كتاتيني بكل سنة قد داقيا وانك رعتي تني دلار حبا سيني كدنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته